السلام عليكم متتبعي الكرام. في هذا الفيديو هذا غادي تتعلموا معايا كيفاش غادي نصوبوا البنيتات الصغار المكياج ديال فروزن. كنظن ان كلشي كيعرفها، وبما ان البنيته ديالي لاله اسيه كوكو من المحبين ديال هاد الرسوم هذا، كتبغيه بزاف وعندها بزاف المشتريات ديالو، ففكرت هاد النهار هذا نديرها لها كهديه. غادي نصوب لها المكياج ديال فروزن بمواد جميليه جد بسيطه وبطريقه اللي سهله جدا، فتبعوا معايا باش تفرحوا بنيتاتكم الصغار. كيف ما كتلاحظوا معايا غنحتاجوا فقط فون دو تان اللي عادي، غنحتاجوا الشرطه، غنحتاجوا عكار كلوز، وغنحتاجوا قلم ديال الحجبان. غادي نبداو الفون دو تان، نديرو كميه جد بسيطه فقط. بسم الله. غادي نوزعوه على الوجيه صافي هكا. انا كنستعمل غير اليد ديالي مكياج، وكل واحد وطريقته باش نبسط لكم الامور. غنبدا الضر ديال الكريم الاساس انه كيغطي عيوب ديال البشره. هما البنيتات الصغار ما يحتاجوش هادشي، الا كتكون بشرتهم زوينه من عند الله. عنيق شنو هاد عنيقين هكا. صافي هنايا سالينا فونديشن، غنحطو قلم ديال الحجبان، هي حجبانها خفافين ما كيبانوش زاهرين، احنا غادي نبينوهم بهذا القلم. بسم الله. نحاول ما امكن ما نبركوش نهائيا، ندوزو غير من الفوق. وفي حالة جانا غامق شي شويه كنوليو كنمسحوه بالكوطوني. انا راني جاني غامق، يعني ماشي مشكل، غادي نصلحو. هادي سيما ما داباش مزيان. عجبك الحال؟
لا تولي بحال صديقتك فروزن، حيت نتينا زوينه وكتقراي مزيان ياك. بغيت نفرحك. ميرسي ماما. دو ريان شير. نخففوه بالقطن. الله الله الله، شنو دابا؟ شنو مشكل؟ دابا هي دايره حجب هكا وحجب هكا. الا كتلاحظوا في الصور ديالها لا حجب بحال اللي عاجبها راسها. غادي نخبطوا نفس القلم، غادي نديروا به الكونتورنين ديال الوجه هكا. شوفي هكا في الكاميرا هكا نيف. الحنيكات هما منساوهمش صافي. وكنبقاو نمزجو ما بين الاثر ديال فون دو تان وما بين داك القلم البني. كنبقاو كنمزجو هكا. كونتورنين الدور ديالو انه كيعطي كيبين الوجه اكثر شبابا يصغروا بحال كيجيبوا مجموع. الله يسامح كتكرفس عليك كتحكي. نمزجو هذا الانف. باش كيبان النيف اكثر نحافه. جاك النعاس. دابا كنصوبوا العينين، كنقبضوا الشرطه العاديه. نصوبوا لها العوينات غمضين كاسيه. على هذا الشكل. نجيو لعين اخرى هكا. نسيت ما قلت لكمش، وكنحتاجو كذلك ريسيل اللي هو هذا. خليه وحدان باش نكبروا الشفران.
ميك اب عادي. الفرق هو اننا كنزيدو داك البغيون في التالي العين، حاولوا ما امكن تجي كتشبه لها. حلي عيناتك، خليها بيان، شوفي فيا. قلم الحجبان اللي خدمنا به قبيله عنده دو فاس، عنده لا فاس تحتانيه كحله، غادي نصوبو به العين من التحت. لا شوفي فوق، متخافيش. العوينه هذه ما كنطراسيوش في وسط العين وانما خارج العين باش كتبان واسعه. فوالا، ما نغلقوش بزاف بالطون مارون. نعاودو نمسحو عليه. شوفي فوق ماما، نعاودو نمسحو عليه. شوفي فوق، شوفي فوق. برافو عليك. غادي نقبلو دابا الريسيل. لا شوفي لتحت عاد، تحركيش عينك باش ما توسخيش. شوفي فوق شي شويه، برافو. شوفي فوق شي شويه. فوق، لا لا ماشي بزاف. دابا غادي نديرو العكار. ضحكي. حتى صديقتك في الوزن هي مديرها صغير بحالك، راني نتينا احسن منها ياك لالا اسيا. ضحكي. كان شي فائض كان نحيوه.
فمك. انتهينا من الفم، نمسحو يدينا. دابا غادي نحاولوا نديروا لها نصوبوا لها الحنيكات بالعكار فقط. غناخذوا كميه بسيطه منه جدا وغادي نديروه لها الحنيكات. هانتوما شوفوا معايا، كنديروا بحال هكا نقط. ديري هكا ماما، نقط كتلاحظوا معايا، نقط خفيفه، وكنبقاو نسجوها مع داك الفوندق. برافو، ديري هكا. الا لاحظتوا معايا يجي خفيف مزيان بمواد جد بسيطه. صافي حنا مزجناه. بقى لنا العين من الفوق كتحتاج واحد انابيب ديال التل اللي هما هادو. بالنسبه للفروزن عندها اللون الوردي وممزوج مع اللون الازرق والاخضر، هادو كيديروا ديالهم فقط. غادي نديروا شويه ديال الفازين او اي كريم فوق العين، وغنحطوا فوق منه هاد التل. بامكان اللي عندها مكياج كيكون ديجا هكا ممزوج، انا نستعمل هذا كيجي باين افضل. ناخذ القلم ازرق، شدي عين كماما، وغادي نبقاو هاي كنبومبيو هكا. هاد غنمزجوه بيدينا هكا. فبما انا عزيز عليا نرسم، كذلك يعجبني نرسم حتى في الوجه. غادي نحاولوا نمزجوه مع اللون الازرق، غادي نحاولوا نمزجوه مع اللون البني اللي خدمنا به قبيله حجبان وكونتورني. وهذا غنوضعوا شويه ديال فازين او اي كريم. غنزيد دابا غير بيدينا. نحاولوا نزيدوا نغمقوا هذا من تحت هذا العظم هذا الحاجب. دابا غادي نستخدموا انا اختاريت اللون الاخضر واللون الوردي. بسم الله. كيف ما لاحظتوا انا مجرد ما حطيته لصق
يعني ما احتاجيتش حتى الكريم او فازلين. الفون دو تان مع اللحاف سخون ضياسق فيه. وهنايا غنزيدو اللون الوردي. كنديرو خليط ما بين الاخضر والوردي. عطيني العوينه الثانيه اسيه دوري زوج. دابا غنديرو عاود اللون الوردي. الفائض خلاص كنمحيوه غير بطريقه القطن. ديري هكا ماما. فوالا فاحنا غادي نمسحوا الفائض وغنرجعوا لكم. دابا كيف كتشوفوا معايا سالينا لها المكياج ديال فروزن واللي بمواد جد بسيطه كيف ما شفتوا معايا في الفيديو. دابا غادي نمشيو للشعر، غادي نحاولوا نديروا لها بحال داك الضفيره راها. يلا تبعوا معايا. دابا كيف ما لاحظتوا معايا غادي نبداو نضفروا الشعر وغادي نزينو بهاد النجيمات هادو دايرين بحال ديال الثلج. كل واحد يزين على حسب المستطاع. يلا بسم الله. نشطو الشعر في الاول. نشطو الشعر نسيت ما قلتلكمش غنحتاجو لاستيك باش غنجمعو هذا. غناخدو المقدمه اللي في الوسط ديال الراس وغادي نشدوها بلاستيك. بحال هكا وغادي نجيو للجناب ونبقاو نضفرو. ناخدو طرف من هنا. هاد الضفيره ساهله جدا. غنبداو بضفيره عاديه بحال هكا دوري اسيه. متعوجيش راسك. ناخدو طرف من هنا ونجيبو عاود طرف من الجهه الثانيه. عاود غناخدو طرف من هنا انا ما استعملتش مثبت الشعر ولا واخا شعرها خفيف ونازل ماشي مشكل. صافي هنايا كنمشيو نكملو الضفيره بشكل عادي جدا. ديري هكا
هزي راسك ماما. صافي وكنزينو بهاد النجيمات هادو. ونسيت الدفاره كنحاولوا نفخوها هكا، كنبقاو نجبدوها غير من الجناب، كنديروا لها هكا باش تبان غليظه بكل سهوله. مثالينا نزيدو النجيمه هنايا بهذا الشكل، وغنرجعوا لكم. كيف ما كتشوفوا حنا انتهينا، سالينا من المكياج ومن الشعر، حاولنا نكرو بشكل فروزن، كنظن انها جات كتشبه ليها. ولبسناها كذلك الملابس ديال فروزن. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وكنوعدكم ان شاء الله ندير لكم فيديوهات محسن. الا عجبكم بارطاجيو معنا، ما تنساوش ابوني وتحطوا لايك، وشكرا بزاف بزاف على المتابعه ديالكم. اسيا عجبك الحال؟ شكرا ماما على الكادو ديالك. لا شكرا على واجب بصحتك وراحتك يا بنتي. باي باي، ديري لهم باي باي. باي باي.